نتمنى تكونوا كاملين بخير، نتمنى انكم دوزوه top top top. بالنسبة الا كنتي جديدة في القناة ديري لي abonner وفعلي زر الجرس. اليوم غنوريكم المنتوجات اللي مجربه انا شخصيا وعجبوني وعطوني النتيجه. okay، بالنسبة غنوريكم منتوجات ديال شركة فانسي، يعني ديال شركة فارماسي. المهم انا غنوريكم الريحة اللي غزاله في فانسي وغنوريكم les produits اللي عطاني النتيجه. اول حاجة بنات، ما كانوش عندي الحناك. بنات عارفيني، اللي كيشوفوا les vidéos ديالي قبل، ما كانوش عندي الحناك، شفتوا؟ بالنسبة للحناك كنت كندير لهم هاد زيت الصوجه ديال فانسي. ما نتمنى تشوفوني مزيان. هاد زيت الصوجه كنت كندهن هاد المنطقة هادي، كنت كندير بحال هكا وندير ماساج لمدة ديال 10 دقائق بالليل. كنغسل وجهي بالصابون عاد كندير هاد الزيت هادي ديال الصوجه، واعرة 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 بزاف. هادي زيت الصوجه غزاله، وصلت النص. المهم راه efficace. ها الحنيكات، ها الحنيكات. المهم هي زيت الصوجه واعره. تاني produit اللي غزال غزال ديال فانسي هو هاد الشامبو هذا ديال البصله، ديال الثومه عفوا، ديال الثومه. هذا كيحاول يمنع تساقط الشعر. وطريقه الاستعمال ديالو، une fois غادي ديري شامبو، une fois غديري شامبو، غديري تخوي شوية في شي طاسه وتخلطي الماء وكتبقاي تفركي وكديري واحد المساج لراسك بحال هكا، كتبقاي تفركي بحال هكا لمدة ديال 3 دقائق. من بعد غتغسلي شعرك. ملي غتغسلي شعرك، الثمن ديال هاد الشامبو هذا كيدير 60 درهم، made in Turkey. صافي، تلقاوها البنات عند البنات اللي كيبيعوا فانسي ولا غادي تلقاوه في l'agence ديال فانسي. صافي، ها هو. دابا ملي كتسالي من هاد الشامبو هذا كديري هاد الماسك. هاد الماسك هذا كيحاول يقوي لنا الزغبه ديالنا، وثاني حاجة كيحاول يحد من تساقط الشعر. حتى هو 60 درهم، بجوجهم 120 درهم. Possible تلقاوهم في parapharmacie aussi، ولكن ماشي كلشي. من الاحسن تاخذوهم عند البنات اللي كيبيعوا في فانسي. المهم هذا غزال البنات على حسابي، وهذا حتى هو على حسابي كما كتشوفوا. المهم هذا ثالث produit. رابع produit هي هذه الريحة هذه اللي غزاله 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 بزاف، سميتها موطو، موطو ورديه. ها هي موطو ورديه، نتمنى تبان لكم مزيانه البنات، واعرة. الله على ريحه، الله الله على ريحه واعرة، وكتجلس بزاف. بعدا كتجلس واحد 7 سوايع هكاك، 8 سوايع، فهمتوني؟ يعني ماشي دغيا كتمشي ياكم هاد ال produit. ومن بعد غنوريكم واحد الماسك اخر واعر. انا شنو كندير؟ ها هو هاد الماسك هذا ديال الكيراتين، كيحاول يرطب لينا الزغبه ديال الشعر ديالنا، غزال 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 بزاف، جربوه على حسابي. ها هو زوين بزاف بزاف. المهم مرحبا، هذا هو la vidéo، la fin ديال la vidéo ديالنا. نتمنى تكون عجبتكم la vidéo ديالي. ما تنساوش حبابي ديروا ليا j'aime و abonner وتفعلوا الجرس، ومرحبا بالناس الجداد، مرحبا بكم كاملين كاملين كاملين. نتمنى ما نكونش ثقلت عليكم، نتمنى نكون خفيفة على قلوبكم. ربي اللي شاهد عليا، كندير هاد الخدمة هادي، كندير فيديوهات من قلبي، يعني كنحاول نوصل لكم فيديوهات من القلب ديالي، ما كنحاولش نغش في les vidéos ديالي. كنحاول، بغيت نكبر قناتي ان شاء الله، بغيت نكبر القناة، بغيت ندير بزاف ديال الحاجات، بغيت نحقق بزاف ديال الاحلام. وصافي، نتمنى البنات الا عجبتكم انا، يعني عجبكم هادشي اللي كنقدم كمحتوى، تبارطاجيو la vidéo ديالي مع صحاباتكم، مع الاصدقاء ديالكم، في les stories ديال الواتساب ديالكم، في اي حاجة. وشكرا بزاف بزاف.